يطيب لي بالله في هذا المقام الكريم، وبعد بسم الله الرحمن الرحيم أن نرحب باسمي واسم باقي الأخوة رئيس وأعضاء لجنة شباب الأعمال بسعادة الأستاذ فهد بن صالح العيسى، العضو المنتدب لمجموعة العيسى، شاكرين وتلبية دعوتنا لحضور هذا اللقاء الطيب مع سعادته مسلط الضوء في هذه العجالة على كم من لا يستهى به من الخبرات العلمية والعملية تجسد في شخص ضيفنا الكريم. كما يسرني أن أتوجه للحضور الكريم وعلى رأسهم سعادة الأستاذ عبد الرحمن بن علي الجريسي رئيس مجلس إدارة غرفة تجارة وصناعة الرياض، يطيب الشكر والعرفان على قدومهم وتشريفنا حضورهم هذا اللقاء مع الأستاذ الضيف. وبهذا المقام اسمحوا لي أن أنتهز هذه الفرصة لتسليط الضوء والتعريف بداية بلجنة شباب الأعمال المنبثقة عن الغرفة التجارية الصناعية بالرياض، والتي أنشأت في النصف الثاني من العام الميلادي الثالث بعد 2000، وقد تجلت أهم أهدافها الأساسية في تهيئة شباب سعودي واعد قادر على تولي وتبني رؤية مستقبلية للاقتصاد السعودي من وجهة نظر شبابية، إذ أن اللجنة تتبنى الفكر الجديد للشباب السعودي وتمضي قدما لتنمية وترجمته إلى مشاريع واقعية على الأرض، ومن ثم التقييم السنوي لما تم تحقيقه على مدار العام للاستفادة مما سلف من أجل وما هو آت. وما لقانا اليوم مع الأستاذ الضيف إلا امتدادا للإنجازات التي حققتها لجنة شباب الأعمال خلال الفترة القليلة الماضية، ولا زالت حتى الآن، حيث تركز اللجنة وتعني عناية فائقة بمثل هذه اللقاءات ووضعها بين يدي الشباب السعودي الواعد بغية الاحتذاء بمثل هذه الشخصيات المرموقة والاستفادة من خبراتهم وتجاربهم. أما الآن فيسرنا أترك المجال لسعادة الأستاذ عبد الرحمن بن علي الجريسي رئيس مجلس إدارة الغرفة التجارية الصناعية للحديث، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الأخوة الزملاء، سعادة المهندس فهد بن صالح العيسى، أبنائي شباب الأعمال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني نيابة عن زملائي أعضاء مجلس إدارة الغرفة التجارية الصناعية بالرياض وعن أمانتها ومنسوبيها ومنتسبيها أن نرحب بكم في هذا اللقاء. هذا اللقاء الذي درجت لجنة شباب الأعمال على إقامته من وقت لآخر مع بعض شباب الأعمال الذين نجحوا في مهماتهم وأصبحوا نموذجا يمكن أن يحتذى. ولذلك فإننا في الغرفة التجارية أولا سعداء أن تكون فكرة قيام لجنة شباب الأعمال انبثقت من هذه الغرفة، وأثبتت لجنة شباب الأعمال بأنها من أنشط اللجان التي انبثقت عن الغرفة، والتي كانت الغرفة هي الأولى في المبادرة لإنشاء مثل هذه اللجنة. ثم أثبتت هذه اللقاءات بأنها استقطبت من الذين لديهم تجارب يمكن أن تعتبر قدوة للشباب الذين يطمحون لأن يكونوا يوما ما في مثل هذا اللقاء. يمكن أن يكونوا يوما في مكان المهندس فهد لإعطاء تجربتهم كنموذج يمكن أن يحتذى. ونحن دائما نفتخر برجال الأعمال الناجحين، سواء من كان منهم ممن يطلق عليه رجال الأعمال العصاميين الذين بدأوا من الصفر وواجهوا جميع الصعاب وتحديات النجاح ثم نجحوا وأصبحوا رمزا من رموز الاقتصاد الوطني، وقاموا في يوم من الأيام في هذا المكان وفي مثل هذه المناسبة بإلقاء تجربتهم على الذين يحضرون هذا اللقاء، سواء من الزملاء أو من الشباب الأبناء الذين يطمحون لأن يكونوا في يوم من الأيام نماذج تحتذى. ونحن دائما بمثل ما نقدر ونثمن رجال الأعمال العصاميين الذين بدأوا من الصفر في أصعب الظروف، وفي وقت كانت المملكة العربية السعودية في بداياتها التي كانت متواضعة بكل المقاييس في كل الأمور. في نفس الوقت نفتخر عندما يأتي شباب مثل المهندس فهد من بيت تجاري عريق يحظى باحترامنا وتقديرنا وبمحبتنا للمؤسسين والده وعمانه وأسرته الكريمة،
فإننا في نفس الوقت نفتخر ونعتز عندما يأتي شاب مثل المهندس فهد ويضيف إلى ما أنجزه الآباء. هذا في اعتقادي لا يقل أبدا عن إنجاز العصاميين الذين بدأوا من الصفر. فليس أصعب من تحقيق الإنجاز أو النجاح إلا المحافظة عليه والإضافة عليه. فعندما يأتي شباب مثل المهندس فهد واستلموا دفة القيادة في أعمال آبائهم وأسرتهم، ثم يحافظون على النجاحات التي تمت، ثم يضيفون إليها إنجازات، فإنهم يستحقون التقدير ويستحقون التكريم، ويستحقون أن نلتقي بهم في مثل هذا اليوم لنستمع إلى سيرة النجاح التي حققوها، لتكون عبرة لأبنائنا الحاضرين الذين هم أيضا لديهم من الطموح الشيء الكثير، والذين ينظرون إلى مثل هذه اللقاءات كمدرسة يمكن أن يخرجوا منها بتجارب يستفيدون منها ثم يحققونها، ثم يأتون في يوم من الأيام لمثل هذا اللقاء وفي مثل هذا المكان ليقدموا ما لديهم من تجربة ليكونوا قدوة. كثير من الناس يتصور أن النجاحات التي تمت في بدايات المملكة العربية السعودية كانت ميسرة لأن الفرص كانت في ذلك الوقت متاحة، وأنه من الصعب الآن تحقيق نجاحات بنفس مستوى النجاحات السابقة. ولكننا نقول دائما إذا كانت في يوم من الأيام الفرص متاحة وبسهولة فإنها كانت تعد على أصابع اليد. أما اليوم فإن الفرص كثيرة جدا ومتعددة ومتطورة، وإن لم تكن بالمئات فهي بالآلاف بل بالملايين فرص النجاح. وأنتم تعرفون ونحن نعرف كل يوم يخرج علينا شاب أو مبتكر بفكرة لم تكن تخطر على بال، ثم يجعل منها إبداعا يشد الأنظار، ويجعل الذين يشاهدون ويتابعون نجاح هذا الشاب أو هذا المبتكر محطا للإعجاب والتقدير. فلا تزال يا أبنائي وإخواني فرص النجاح وفرص الإبداع تتجدد، بل تكثر، بل تتنوع، بل يأتي أمور لا تخطر على بال الإنسان ليجعل منها المفكر والجاد والمجتهد فرصة للنجاح. لا أريد أن آخذ الحديث عن المهندس فهد، ولكنني أردت أن أجعل هذه المقدمة حتى نكون على ثقة بأن المجال واسع والمستقبل مشرق، والمملكة العربية السعودية مقبلة على نهضة اقتصادية كبيرة. ونحن نعيش الآن كما تشاهدون طفرة في بعض القطاعات مثل قطاع الأسهم، ومثل قطاع طرح الشركات سواء العائلية أو الشركات التي تطرح لأول مرة نجاحا منقطعا. وإذا نظرنا أيضا إلى ما وصلت إليه المملكة العربية السعودية من مركز مرموق محليا وإقليميا وعالميا، استطعنا أن نطمئن إلى مستقبل واعد ومزدهر إن شاء الله. فالمملكة العربية السعودية استطاعت أن تقيم علاقات متميزة مع جميع دول العالم، وهذا من أندر ما يمكن أن يحدث لدولة، بأن تستطيع أن تجعل كل دولة في العالم وكل شعب في العالم ينظر إلى المملكة العربية السعودية بأنها الشريك المهم، الشريك الأول في منطقة الشرق الأوسط. فالمملكة تقيم علاقات مع أوروبا بجميع دولها متميزة، وتقيم علاقات مع روسيا، وتقيم علاقات مع الصين، وتقيم علاقات مع اليابان بنفس المستوى، وتقيم علاقات مع جميع دول العالم في الشرق والغرب. وكان هناك حاجزا يقلقنا في يوم من الأيام منذ 3 سنوات أو 4 سنوات، وهي علاقتنا بالولايات المتحدة الأمريكية. اليوم أستطيع أن أقول منذ أن قام بزيارته خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله أدام الله
عمره ومتعه بالصحة والعافية ووفقه هو وولي عهده الأمين في كل ما ينهجون. تغيرت علاقتنا بالولايات المتحدة الأمريكية ورجعت 180 درجة إلى ما كانت عليه من حرارة ومن علاقة في يوم من الأيام مثل ما كانت منذ 70 سنة. إن القدرة لقيادة خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده وحكومة المملكة العربية السعودية على أن تعيد العلاقات السعودية الأمريكية إلى ما كانت عليه، بل إلى أكثر من حرارة ما كانت عليه في يوم من الأيام، إنه يعتبر إنجاز وإعجاز. وهذا أيضا يطمئن بأن المملكة العربية السعودية الآن لديها الوقت ولديها استقرار الذهن لأن تبدع في كل مجال. فكل دول العالم الآن ينظرون إلى المملكة العربية السعودية بأنها هي الشريك وهي الصديق وهي الحليف. ولذلك انطلقوا يا أبنائي بكل قدرة واقتدار للبناء وللإبداع، وعلينا نحن معكم وأنتم قبلنا أن نحافظ على ثلاث خصال لكي ننجح. أن يعمل الشاب سواء لغيره أو لنفسه ويحافظ على 3 عناصر. أول شيء الصدق والأمانة في التعامل. ثانيا الجد والاجتهاد لا يكل ولا يمل. ثالثا الصبر لا يستعجل الأمور. فإذا حافظ على هذه الثلاث أنا متأكد بأن النجاح إن شاء الله سيكون حليفا. شكرا لكم على حضوركم. شكرا للمهندس فهد الذي أعطانا هذه الفرصة للقاء بكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يسرني كذلك أن أترك المجال للأستاذ محمد الزامل رئيس لجنة شباب الأعمال، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. ضيفنا العزيز سعادة المهندس فهد بن صالح العيسى، رئيسنا الوفي الشيخ عبد الرحمن بن علي الجريسي، أيها الإخوة الكرام، وأرحب بكم جميعا في هذه الليلة وهذه الأمسية الطيبة الذي نحظى بها بحضور كريم سعادة الأستاذ حسين العدل، وجميعا بكم أيها الإخوة. وهي ليالي الحقيقة ننتظرها بفارغ الصبر لنراكم ولنستمع إلى تجارب بيوت الخبرة في هذه البلاد الطيبة. والحقيقة لا أريد أن أطيل عليكم، لكن أنا أريد أن أقدم مقدمة بسيطة، وهي إلى الأستاذ فهد العيسى الذي كان قريبا من اللجنة منذ تأسيسها، فدعانا عدة مرات إلى شركته، وقامت اللجنة بزيارة إلى مصنع العيسى واستضافنا ضيافة كريمة، وأيضا أعطانا وزودنا بكثير من الخبرات. وكذلك هناك برامج رغب في أن يتعاون مع اللجنة، وسيستضيف وتبرعا منه وعلى حسابه خبراء من خارج المملكة لاستفادة اللجنة من تجاربهم في الإدارة وفي غير ذلك. فهو في الحقيقة يبذل جهدا مشكورا مع لجنة شباب الأعمال ولكل ما يخدم الشباب الأعمال في المملكة العربية السعودية، وهذا ليس بغريب على مثله. ونحن نسعى كذلك في اللجنة كما أعلنا سابقا بأن نقيم بإذن الله تعالى قريبا ملتقى لشباب الأعمال يكون متميزا بإذن الله، وسيعلن عنه قريبا، وسيكون بإذن الله برعاية كريمة من المسؤولين بإذن الله في هذا البلد. أشار سعادة الشيخ عبد الرحمن الجريسي على أن اللجنة يعني ربما أن تستضيف يوم من الأيام أحد أعضاء اللجنة للاستفادة من تجاربه، وهذا في الحقيقة مخطط له، وسترون قريبا في أحد اللقاءات القادمة أحد أعضاء لجنة شباب الأعمال سيقدم تجربته، والذي أصبحت تجربته نجحت ليس في المملكة ولا أيضا في دول الخليج، بل اشتهرت في العالم الإسلامي بإذن الله تعالى.